السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. معاكم أيمن العجمي من قناة العجمي الإلكتروني. ازيكم يا شباب، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. معانا فيديو جديد وحلقة جديدة من حلقات تعليم الكهرباء وصيانة الأجهزة المنزلية. معانا فيديو جديد هنشرح فيه مشاكل كاتل الشاي أو غلاية المياه المنزلية. طبعا الغلاية ديت بتقابلنا لها مشاكل كتير في جميع المنازل وفي جميع البيوت، وناس كتير بتشتكي من تلف الغلايات ديت بسرعه. طيب احنا هنعرف على الغلاية ديت سريعا واهم مكوناتها وطريقه تشغيلها. الغلاية اللي موجوده معانا ديت غلاية شاي او غلاية ميه. طبعا احنا في الغالب في مصر بنستخدمها معانا لعمل الشاي، ان احنا نغلي فيها الميه عشان نعمل الشاي. الغلاية ديت بتبقى الوات بتاعها بتستهلك حوالي 1500 واط في الساعة، يعني كيلو ونص. تستهلك كهرباء عالية جدا جدا جدا. يعني الكاتل دوت او الغلاية ديت عاملة زي سخان المية، واعلى بتستهلك اعلى من التكييف كمان. اي حاجه بتحول الطاقه الكهربائيه لطاقه حراريه زي كاتل الشاي او الميكروويف او السخان او المكوى او الدفايه او الفرن الحراري، كل الاجهزه دي بتستهلك كهرباء عاليه جدا جدا جدا. ومنهم كاتل الشاي، على الرغم ان هو جهاز بسيط وحجمه صغير جدا، ولكن بيسحب كهرباء عاليه جدا، ولازم يكون الفيش بتاعته او السلوك بتاع الكهرباء بتاعته تكون محمله. لو سلك ضعيف هيسيح بسرعه. الكاتل اللي موجود معانا دوت طبعا كاتل شعبي منتشر في الاسواق المصريه ومنتشر في بعض الدول العربيه. الكاتل دوت بيتكون من مجموعه من الاجزاء. الجزء الاولاني اللي هي القاعده ديت اللي هي المسؤوله عن توصيل التيار الكهربائي. دي الفيشه اللي بتتوصل معانا في الكهرباء ال 220. وديت القاعده اللي بتتحط هنا بتبقى وسيط توصيل الكهرباء بين الهيتر الخاص بالغلايه وبين القاعده اللي موجوده معانا دي. طبعا القاعده ديت الغلايه اللي موجوده معانا ديت فاصله كهرباء خالص. احنا عايزين نعرف نفحصها ازاي وطريقه فحصها وازاي نوصل للمشاكل بتاعتها. طبعا الغلايه ديت بتقابلنا فيها مجموعه من المشاكل. اول مشكله ممكن تكون موجوده معانا في فيشه الكهرباء. فيشه الكهرباء ديت ممكن تكون تلف. في مشكله تانية ممكن تقابلنا، وهو ان الكابل ممكن يكون تالف. وفي مشكله ثالثه ممكن يكون الجزء دوت فيه تلف ذات نفسه. وفي مشكله رابعه ممكن يكون الجزء دوت فيه تلف. في مشكله خامسه ممكن يكون المفتاح. وفي مشكله سادسه ممكن يكون الهيتر. والهيتر ملوش حل خالص، يعني هو ملوش حل نهائي الهيتر، لان الهيتر بيبقى نظام كبس او نظام لحم مكبوس صب في الكاتل نفسه، فملوش عمليه اصلاح. طيب احنا هنبدا نفحص النهارده. هنستخدم معانا الجهاز الافومتر. انت ممكن تستخدم السيريا، ممكن تستخدم الافومتر، ولكن احنا هنستخدم الافومتر في عمليه الفحص. طيب الافومتر بنجيبه على وضع ايه؟ الافومتر بنجيبه على وضع الزنان او وضع الديود او وضع الصفاره زي ما احنا شايفين اهو. وهنبدا نجيب الاثنين مجس بتوعنا. احنا بنستخدم 2 مجس. ادي المجس اهوت، دي المجسات بتاعتنا. وهنبدا نشوف معانا نختبر الكابل بالقاعده ديت هل هي موصله ولا مش موصله. نبدا نشغل افومتر اهوت. ادي معانا اهوت شغال على وضع الصفاره اهو. وهنبدا نجيب معانا السلك الاولاني او الكابل كده، وفي هنا سننا هم زي ما احنا شايفين. الجزئين دول هنبدا نلقط عليهم. ادي الاولاني بسم الله اهو، وادي الثاني. ادي الاولاني شغال اهوت مفيش اي مشكله. نبدا نشوف الجزء الاول الثاني اهو. يبقى كده مفيش مشكله في الكاتل، ادانا صوت صفاره او صوت زنان. يبقى كده القاعده بتاعتي شغاله ما فيهاش اي مشاكل خالص. القاعده بتاع الكتل يعتبر كده شغاله ما فيهاش مشاكل. نبدا نجرب تاني ونشوف اي طرف بقى، لان ايه هنا في السالب وموجب. انت تحط دوت هنا اهوت، والتاني الطرف التاني هنا اهو. ادي اهوت نشوف برضو تكون واضحه. ادي الصفاره شغاله هنا اهو. ادي الصفاره بتاعتي شغاله ما فيهاش مشاكل. يبقى احنا كده في فحصنا المبدئي لقاعده الكتل، القاعده شغاله ما فيهاش اي مشاكل. يبقى احنا كده هنستبعد القاعده بتاع الكتل من عمليه عدم التشغيل او عمليه التلف. يبقى ديت سليمه، نجيبها على جنب معانا كده. نبدا بقى نشوف الكتل نفسه، الكتل دوت نفسه. طيب انا عايز افك الكتل دوت ازاي؟ الكتل دوت زي ما احنا شايفين فيه 3 مسامير من تحت هم. ادي معانا المسمار الاولاني والمسمار الثاني والمسمار الثالث. المسامير ديت هنبدا نفكها اهو. ادي معانا المسامير ديت، الواحد، ادي 2، وادي 3 اهوت. كده حررنا معانا ال3 مسامير اهو. فكينا الكتل الداخلي من جوه اهوت. دي الكتل كده من الداخل معانا.
الكاتل من الداخل فيه لمبه زي ما احنا شايفين، اللمبه ديت متوصله معايا في الجزء الاحمر دوت، تبقى لمبه بيان. معانا بقى الاسلاك الداخليه، معانا القطعه ديت. طبعا الجزء دوت كهرباء او الكهرباء والارض او السالب والموجب دول اللي بتوصلوا معايا في الكهرباء هو النتر بتوعي او الكهرباء ال 220. زي ما احنا شايفين معانا هنا في كابلين هم ديت. لو احنا مثلا عايزين نختبر الجزء دوت، في معايا سلكين جايين من فوق من هنا، السلكين دول متوصلين معايا بمفتاح الفصل. في مفتاح فصل هنا، المفتاح دوت فيه سرموستات، والجزء دوت اللي هو بيوصل معايا ما بين القاعده اللي هو الوسيط، بيوصل عمود التيار الكهربائي، وفي نفس الوقت الجزء دوت بيكون فيه اوفرلود او سرموستات مسؤوله عن عمليه الفصل لو السخان وصل درجه معينه من الحراره عشان ما يتحرقش اهو زي ما احنا شايفين. ودوت الجزء دوت الهيتر او السخان اللي هو مسؤول عن عمليه تسخين الميه في السخان، ده الجزء اللي بيسخن. طيب نشوف فكره التوصيل. معانا هو بتوصل معايا هنا الكهرباء والنيوترال او السلك السالب والموجب، بتوصل معايا بخروج الطرفين من هنا. في طرف بيخش معايا على الهيتر مباشره اللي هو الطرف دوت اهو، بيخش معايا على الهيتر مباشره، والطرف الثاني بيطلع معايا على المفتاح. المفتاح فيه طرفين اتنين، بيخش طرف من الجزء دوت من القاعده ديت، والطرف الثاني بيطلع معايا على الهيتر، واللمبه بتتوصل معايا على الطرفين بتوع الهيتر. اول ما الهيتر يشتغل اللمبه بتبدا في عمليه التشغيل. طيب احنا عايزين نفحص المفتاح الاول كده ونشوفه اهوت. هنجيب معانا المجسين بتوعنا اهمت، بسم الله. ادي معانا المجسين، والمفتاح طبعا زي ما احنا شايفين بيخرج منه طرفين اتنين، ادي الطرف دوت والطرف ده. نبدا نفحصهم كده. هنبدا نشيل معانا الاطراف ديت كده اهي، ادي الطرف الاولاني وادي الطرف الثاني اهو. هنبدا ننزلهم. طبعا هنبدا نفحص بقى، عايزين نفحص المفتاح هنجيبه على وضع التشغيل اهو كده، المفتاح على وضع التشغيل. وهنبدا نفحص السلك دوت والسلك ده. لو ادى معاه صفاره يبقى المفتاح شغال، لو ما اداش صفاره يبقى المفتاح تالف اهو. بسم الله. يبقى كده المفتاح بتاعنا شغال، المفتاح اللي في الهيتر شغال ما فيهوش مشكله اهو زي ما احنا شايفين، اداني صوت الصفاره. طيب كده احنا اختبرنا ان المفتاح بتاعنا ما فيهوش مشاكل. حتى هو نفصل المفتاح، احنا هنوصل مباشر اهوت، نوصل اهو، احنا موصلين اهو. وهنحط الجزء ده هنا كده اهو، كده شغال اهو. بسم الله بسم الله اهوت. نحط الجزء ده هنا كده، نحاول نثبته بس عشان نوريكم حاجه، عشان تبقى الامور كلها واضحه للناس كلها، ما فيش اي مشاكل عند حد اهو. هنبدا بقى نفصل المفتاح كده بسم الله اهو. انا فصلت المفتاح اهوت، شايف اهو اهو كده. شغلت المفتاح، اوريكم المفتاح وانا بشغل اهو. كده المفتاح فاصل، اشغل اهو. كده المفتاح انا فصلت اهو، انا كده فاصل. هشغل المفتاح، ادي المفتاح اهو زي ما احنا شايفين اهو. ادي اداني صوت الصفاره بتاعتي، فصلت اهو كده، شغلت كده تمام. كده المفتاح ما فيهوش اي مشاكل خالص. طيب عايزين نفحص بقى الهيتر نفسه. طب الهيتر ده بتفحص ازاي؟ الهيتر دوت لو سليم هيديله صفاره من ناحيتين، مد يعني السلكين ملمسين من الداخل، اللي هو السلك بتاعه النيكل كروم اللي موجود داخلي في السخان نفسه او في الهيتر نفسه. لو ما ادانيش صفاره يبقى الهيتر ده تالف. طيب نبدا نلمس السلكين لبعض كده ونشوف اهو. الهيتر ليه طرفين اتنين اهو، ادي الطرف الاولاني وادي الطرف الثاني اهو. بسم الله اهو، اداني صفاره، يبقى كده اذا الهيتر دوت سليم اهو. الهيتر سليم اهو زي ما احنا شايفين اهو، الصوت صفاره اهو. طيب كده الهيتر دوت ما فيهوش اي مشاكل خالص. يبقى احنا كده استبعدنا من عمليه التلف او من عمليه ان اللي معطل عمليه السخان، استبعدنا الكابل، استبعدنا السلك، استبعدنا الفيشه، استبعدنا الجزء بتاع القاعده، استبعدنا المفتاح، واستبعدنا الهيتر. طيب ايه التاني ممكن نفحصه معانا هنا؟ الجزء دوت اللي هو بيعمل عمليه توصيل الطاقه الكهربائيه، اللي هو وسيط بيوصل من القاعده للسخان. الجزء دوت بيكون فيه طرفين زي ما احنا شايفين، الطرف الاولاني اهوت اهو، ادي الطرف الاولاني وادي الطرف الثاني بتاعه اهو. الطرفين دول بيكونوا متوصلين بالاجزاء ديت، بالجزء دوت والجزء دوت، احد الاطراف متوصل هنا واحد الاطراف متوصل هنا. طيب نبدا كده نعمل تجربه كده ونشوف معانا ونختبر الاسلاك ديت ونشوف. خليك معايا واحده واحده عشان تعرف لو انت عندك كاتل هتصلحه وانت ما عندكش اي مشكله خالص اهو. ادي بقى هنجيب معانا الطرف دوت كده هنا اهوت، هنلمس للجزء دوت اهو اهو، هنلمس الجزء دوت ونبدا نلمس هنا بقى الطرف هنا اهو. بسم الله طيب ده شغال تمام ممتاز جدا كده، شغال مفيش اي مشكله، بيديني صوت صفاره. الجزء دوت شغال. طيب الجزء الداخلي دوت متوصل بفين؟ بهنا بالجزء دوت اهو زي ما احنا شايفين هنا المشكله معانا هنا هي بقى كده. هنا المشكله الجزء دوت مش ملمس معايا اهو، شايف اهو
كده دوت مش ملمس، المفروض دوت يديني معاه صوص صفاره زي ما دي مديني صفاره كده اهو. المفروض دوت يديني صفاره، ما بيدينيش صفاره يبقى اذا الجزء دوت هو اللي فيه مشكله. طيب طب الجزء دوت ليه اصلاح؟ ليه اصلاح عادي جدا. طب ايه اصلاحه وطريقه اصلاحه ازاي؟ في هنا الجزء دوت مربوط بثلاث مسامير، القاعده ديت ادي المسمار رقم واحد، وادي المسمار رقم اثنين، وادي المسمار رقم ثلاثه، او بثلاث صامول، صاموله رقم واحد، صاموله رقم اثنين، صاموله رقم ثلاثه. الصامول ديت بنبدا نفكها، نجيب بين سبوز ونبدا نفك الصامول ديت كده بعد عمليه نزع الكابلات زي ما احنا نزعناها، وهتبدا تفك الصامول ديت كده واحده واحده اهيت اهو. تفك بس بالبنسه وبعد كده بايدك هتشيل كل ده. نبدا نفصل الاسلاك ديت عشان تبقى سهله في عمليه التوصيل اهو. دي الكابل بتاع الهيتر اهوت، عشان يبقى انت بتفك كويس جدا ما عندكش اي مشكله اهو. بسم الله اهوت اهو بالبنسه بتاعتك كده اهوت، وهتبدا تفك بس بالراحه، وبعد كده بصبعك الاثنين، الصابع السبابه وبصابع الابهام والصابع السبابه هتبدا تفك الاسلاك بتاعتك ديت كلها بدون اي مشاكل خالص اهو. هنشيل برضو الكابل دوت كده، يبقى انا كده حرط معاه كل الكابلات بتاعتي. طبعا اهم حاجه وانت بتشيل الكابلات تبقى انت عارف الطرفين اللي بتوصل عليهم اللمبه وتوصله معايا هنا. الموضوع سهل جدا وبسيط جدا اهو. كده احنا فكينا ده، نبدا بقى نفك كده ايه واحده واحده خالص اهو اهوت. وتحافظ على الصامول ديت في جنب عشان ما تضيعش منك اهي. ادي الصاموله رقم واحد، ادي الصاموله رقم اتنين اهيت. طبعا في ناس كتير الكتلات ديت عندها بتبوظ وهم راميها على طول لك ده ما بتصلحش او ملوش صيانه، لا الموضوع سهل جدا. ادي الصاموله رقم اتنين اهو، وادي الصاموله التالتة اهي. طبعا لان المكان مزنوق شويه فاحنا هنحاول اهو، الموضوع ما هو صعب خالص اهوت اهو. اهوت تفك الصاموله كده براحه خالص، وانت بتفك تطلع معاك بكل سهوله، لان طبعا الصاموله ديت صعب انك تلاقي لها مفتاح، لها طقم مفاتيح ولكن هو مش عندي دلوقتي. نظام اصغر مفتاح خالص اهوت. احنا مش هنفصل الفيديو او نقطع حاجه عشان يبقى كل حاجه واضحه للمشاهد. ادي الصاموله رقم 3 اهيت، يبقى احنا كده شلنا معانا 3 صامول. طيب نبدا نشوف الجزء دوت اللي احنا فكيناه دوت. وزي ما احنا شايفين في تلميسات داخليه اهيت، الجزء دوت ملمس للقطعه ديت، والجزء دوت ملمس للقطعه الداخليه. اما المسمار اللي في النص دوت، عشان في ناس يقول لك ايه المسمار اللي في النص دوت، المسمار اللي في النص دوت هو ملوش هنا، ملوش يعني ايه ملوش اهميه هنا. طيب اهميته فين بقى؟ هقول لك انا في نقطه مهمه جدا، ان في حاجه اسمها الارث او الارضي، اللي هو طرف الحمايه اللي هو بيحمي الافراد من الصواعق وحمايه الاجهزه المنزليه. الطرف دوت بيكون متوصل، الجزء متوصل عليه طرف الارث، وبتكون في الكابل نفسه، الكابل بيكون ثلاث اطراف، ولكن في بعض في 90% او 99% من الاجهزه المصريه ما بيفعلش فيها الارث. ودي معلومه لازم تكون عارفها ونوضحها لكم، ان معظم البيوت المصريه او معظم الكهرباء او الاجهزه الموجوده في مصر نسبه 90 99 بنسبه كبيره جدا طرف الارث مش مفعل. وعشان كده فبتلاقي الفيشه نفسها المفترض ان الفيشه ديت بتبقى 3 بول، يعني بتبقى هنا في واحد اتنين وفي طرف الارث اهوت، مفيش ارث عندنا خالص. فده طبعا مهم جدا، بيبقى طرف حمايه، وهو بيكون هو متوصل معايا في القاعده ديت. بيكون الجزء دوت ليه 3 اطراف جوه، السلك الثالث متوصل في المنتصف، والمنتصف هو الجزء دوت الارث. الكاتل بقى ما يكهربش معاك، تيجي تلمسه ما يكهربش. الكاتل لو في صعقه كهربائيه شديده الارض بيمتصها او طرف الارث بيمتصه، وطبعا دي بتعمل له عمليه تاسيس في الكهرباء المنزليه، ولكن عشان مكلف عندنا في بعض الدول العربيه غير مفعل. اما هو في بعض الدول الاوروبيه وبعض دول الخليج بيكون مفعل فعلا، وقابلناه وشفناه تمام. نبدا بعد كده الجزء دوت زي ما احنا شفنا اهوت بقى. احنا قلنا اهوت الثلاث اطراف دول اهو زي ما احنا شايفين. الجزء دوت 13 امبير 250 فولت اهوت، 13 امبير 250 فولت اهو، شغال معايا من 10 امبير ل
ل 13 امبير. طيب القطعه ديت زي ما احنا قلنا فيها تلميسات داخليه، ديت متوصله بديت، الجزء دوت متوصل بدي، والجزء ده متوصل بدي، اللي هي الدوائر النحاسيه الداخليه ديت او الحديد المطلي. بعد كده في جزء هنا مهم جدا زي ما احنا شايفين، عارف الجزء ده اسمه ايه؟ الجزء ده اسمه الاوفرلود او السرموستات، نظام فصل. الجزء دوت او زي ما احنا شايفين اهوت الارث اهوت، شوف علامه الارث يا جماعه، الناس اللي تقول لك ارث ايه اهو، شايف الارث؟ العلامه ديت علامه الارث اهيت، ده علامه الارث. طرف الحمايه بيكون شرطه كده وتحتها مجموعه من الشرط تحت بعض، علامه الارث. طبعا هو مش مفعل هنا. الجزء بتاع الاوفرلود اللي احنا بنتكلم عليه اللي هو ده دوت، ان الكتل فكره عمل الكتل، المفتاح بتاع الكاتل نفسه فيه سرموستات زي ما احنا شايفين اهوت. ده مفتاح الكاتل، ده مفتاح جديد اهوت احنا جايبينه. بيكون في جزء اللي احنا شايفينه دوت، الجزء دوت عباره عن شريحه ثنائيه زي ما احنا شايفين الشريحه ديت. الشريحه ديت عباره عن ايه؟ معدن معين. المعدن دوت بنستخدم فيه خاصيه الترموستات، والعلماء استخدموا فيه خاصيه الترموستات. ايه خاصيه الترموستات؟ احنا بنلاقي ان الجزء دوت بيتمدد بالحراره وبينكمش بالبروده. ازاي؟ هو بتحط معاه المفتاح بيدخل له بخار الميه، بخار الميه دوت بيكون ساخن. عمليه البخار الميه الساخن بيعمل عمليه تمدد للجزء بتاع السيرموستات والجزء المعدني دوت. اول لما يحصل تمدد، التمدد دوت زي ما احنا شايفين المفتاح كده في حاله التشغيل اهوت، بتقوم الجزء دوت مضغوط، الجزء دوت كده رافع لفوق بيتمدد اهو، بيقوم متمدد كده، بيقوم مرفوع لوحده. شايف اهو؟ نراجع تاني النقطه ديت، نقطه مهمه جدا لازم تكون الناس عارفاها وواضحه. زي ما احنا شايفين المفتاح اهوت، الجزء دوت الحته ديت بتتمدد اهي. شوف اول لما تتمدد بتضغط معايا على جزء هنا كده اهو، جزء بلاستيك هو طالع بتاع المفتاح، بتتمدد بتقوم ضغط عليه. شايف اهي؟ اضغط انا عليها كده من تحت اهيت اهو. نعمل الصوت عشان تبقى واضحه. هنمسك من تحت كده وهيت اهو، شايف؟ بسم الله اهي اهو. شايف الطرقعه؟ هي الصوت اللي بيحصل معانا في الكتل اثناء عمليه التشغيل اهو. التاني عشان تبقى واضحه لكل الناس اهو. ادي المفتاح بتاعنا اهو، تقوم مضغوطه ضغط هنا كده في الجزء دوت اهي اهو اهو. زي ما احنا شايفين كده، ده اللي بيحصل في فكره الكتل، ان الجزء دوت بيتمدد بالحراره، بيقوم عامل المفتاح نطره كده اهو. شايف اهو اهو. الجزء ده بيتمدد، بيرجع بقى يحصل بروده، يقوم الجزء دوت راجع تاني. ولكن طبعا المفتاح دوت الجزء ده بيخش بيرجع تاني، المفتاح بيرجع بيفضل زي ما وضعه، ولكن ديت بتتمدد بقى. بتستطيع انت من خلالها ترجع المفتاح دي تاني مكانه. دي نقطة لازم نكون فاهمينها يا جماعة في موضوع فكرة عمل المفتاح، مهمة جدا جدا جدا، لازم تكون الناس عارفاها الفكرة ديت. ان المفتاح اهو تاني برضه نوريها لكم، ادي المفتاح اهوت كده في حالة التشغيل. اول ما الجزء ده بيتمدد بيحصل ان الجزء ده اهوت بيقوم جاي كده معايا اهو، ضغط كده هنا اهو اهو اهو. بس كده. ديت النقطة بتاع السرموستات. طبعا السرموستات ديت القطعه بتاعتنا بتاع القاعده بقى زي ما احنا شايفينها، هي فيها برضو الجزء دوت ان السخان بتاعي اول ما يوصل لدرجه معينه وما يفصلش، بتقوم ديت الجزء ده متمدد عن طريق الحراره اللي موجوده معانا في الهيتر نفسه، بيقوم السخان راجع تاني على طول. الحته دي متمدده يعمل عمليه فصل هنا زي ما احنا شايفين اهوت. في اجزاء هنا اهيت، لاحظ معايا كده، نقرب بالكاميرا خالص ونبص اهوت ونشوف. شايف انت الجزء الابيض دوت؟ شايف انت الجزء الابيض ده؟ والجزء الابيض ده إيه اللي بيحصل بقى؟ فيها فكره بسيطه جدا خالص. شايف انت الاجزاء ديت اهو، ديت الحته ديت اهي، دي ملمسه هنا. نجيب نفك رفيع كده ونوضحها لكم اهو زي ما واضح معانا كده اهوت. الجزء دوت الابيض دوت لو ضغط معايا هنا كده، اول ما يتمدد، اول ما الحته ديت بتتمدد معايا بتاعه الترموستات ديت بتتمدد، هيقوم الجزء الابيض دي زي ديت كده اهي، هيقوم زي ديت كده. شايف ديت اول ما تتزق اهيت، لو احنا زقناها كده هتفصل، تعمل لك عمليه فصل من هنا بقى اهي اهو زي ما احنا شايفين اهوت. الجزء دوت هتلاقي ديت قام بالضغطه هنا كده، قامت عامله لي فصل هنا اهو. شايف دول بفصلهم عن بعض اهو. في الحاله ديت لو وصلت درجه حراره معينه بقوم فاصل. دي القطعه القديمه معانا هي زي ما احنا شفنا. هنبدا بقى نجيب دي طبعا تلفه فيها مشكله، فطبعا هي القطعه ديت مش غاليه، فاحنا هنركب واحده جديده مكانها. طبعا دي الجديده اللي شكلها هي بتكون معانا 3 اطراف كده زي ما احنا شايفين، 3 اطراف. وفي طبعا في منها الصغير زي ما احنا شايفين كده
طبعا لازم تجيب الثلاث اطراف الطوال دول عشان تعرف تركبها معاك في السخاء في المسامير، تاخد مكان المسامير. يعني احنا لو جينا دي الجديده اهيت، ادي مكانها اهيت، هتثبت مكانها. طبعا احنا الاطراف ديت لو انت جيت تبص الاطراف اللي تحت ديت هي زي وضعها، هي اهم حاجه الاجزاء البلاستيكيه اللي هتربط فيها المسامير. طيب اللي هتربط فيها المسامير زي ما احنا شايفين اهوت، يبقى احنا هناخد ديت طبعا مش هتنفع معانا، هي هتركب معاك في القعده بتاع الكاتل، ولكن هتيجي تربط المسامير مش هتربط معاك. يبقى احنا هنركب الجزء دول اهو، ادي معانا دول هيخشوا هنا كده، ركز معايا كده، تركيبها سهل جدا اهو. دول هيخشوا هنا معانا كده اهمت، كل حاجه في مكانها. هتجيب الثلاث صامول بتوعك، ادي الصاموله الاولانيه وهتبدا تربطهم اهمت، ادي الصاموله رقم واحد اهو. الموضوع ما فيهوش اي مشاكل خالص، وتبدا بقى نربط الصامول كلها بنفس الطريقه. ادي الصاموله الثانيه برضو اهيت، وادي الصاموله الثالثه اهو زي ما واضح معانا كده. هنقرب بقى مجموعه الصامول دول ونرجع لكم تاني ان شاء الله بعد ما نربطهم كويس. بعد ما ربطنا معانا مجموعه الصمويل، الصاموله رقم واحد، الصاموله رقم اتنين، الصاموله رقم تلاته، هنبدا نركب الاسلاك بتاعتنا. زي ما احنا قلنا السلكين اللي فيهم اللمبه متوصل فيهم اللمبه اهمت، ادي الكابل الاولاني بتوصل معانا هنا على الهيتر اهو، واضح اهو على الهيتر اهو، والسلك التاني اللي فيه اللمبه على اللمه التانيه من الهيتر اهوت كده، واضح مفيهوش اي مشاكل. طيب معانا طرفين اتنين تانيين، في طرف هيخش معايا على القعده اهوت، ادي الطرف الاولاني، والطرف التاني اللي جاي من المفتاح هيخش معايا على القعده اهو كده. انا وصلت معايا، ونضغط على الطرف دوت كده عشان ما يكونش سايب وفك معانا اثناء التشغيل اهو كويس اهوت. نقرط عليه كويس دوت، بسم الله اهو عشان ما يفكش. طيب بعد كده هنبدا بقى نجيب اللمبه بتاعتنا ونركبها في الجزء دوت اهو. اللمبه بتاعتنا هتركب فين؟ هتركب هنا اهيت، هتبات معانا في المبيض دوت كده، وهنبدا نحطها هنا اهي، ادي اللمبه. وهتبدا الاسلاك بتاعتنا هتبقى هنا اهيت، وهنبدا نركب كل حاجه في مكانها. طبعا في مبيت هنا كده، هو الحته المفتوحه ديت بتيجي عند الدراع وتبات معايا كويس اهو كده، كل حاجه هيت في مكانها. طبعا هيظهر معايا هنا بقى الثلاث مسامير بتوعي اهم، ادي المسمار رقم واحد، المسمار رقم اتنين، المسمار رقم تلاته، هنبدا نركبهم اهم. نبدا نركب مجموعه المسامير اهوت، خلي الفتحات على الفتحات عشان تعرف تربط كويس اهو. ادي المسمار الاولاني هنربطه ربطه بسيطه اهوت، وادي معانا بقى المسمار الثاني اهو، وادي المسمار الثالث كده. الثلاث مسامير بتوعي ركبناهم في مكانهم، وهنبدا نربط معانا بالمفك الجي ام اهو. وادي المسمار الثاني الثالث اهوت، وادي المسمار معانا الاولاني اهوت. وكده هيت القعده كل حاجه في مكانها يا جماعه، هيت بدون اي مشاكل خالص، مطبعه معانا اهي اهو زي ما احنا شايفين اهوت. بعد كده بقى خلاص هنبدا نجرب نعمل ايه بقى. هنبدا نجيب معانا القعده بتاعتنا ونبدا نجرب الشغل بتاعنا. ادي القعده اهيت، هنستبعد بقى كده الافوميتر من الشغل بتاعنا. ادي القعده اهيت، ونركب الجزء دوت كده ونبدا نجرب ونقول بسم الله ونشوف. هنوصل ونشوف اهوت زي ما احنا شايفين بسم الله. ادي اهوت لمبه السيريا اشتغلت معايا اهوت، وادي السخان كده اهوت، بشيله حتى من القعده. لما اللمبه تطفي ابدا احط تاني، اللمبه تشتغل اطفي من المفتاح اهوت كده. المفتاح عملت الاون والاول شغاله ما فيهاش اي مشاكل خالص اهيت. ادي كده الاون اهو، وادي الاوف بتاعته اهو، ادي كده اون كده اوف. طيب هنوريه لكم كده اللمبه بتاعته في السريع عشان برده ما فيهوش ميه، عشان ما يحصلوش مشاكل. يعني الافضل ان السخان ما تشغلوش في حاله عدم وجود الميه اهو. على السريع كده نشغل ونشوف. ادي اللمبه اهيت بسم الله
هنجرب على 220 على السريع اهيت. ادي اللمبه شغاله، هي ما فيهاش اي مشاكل خالص، وبيفصل معانا من هنا اهو. شايف اللمبه اهي اهو كده تمام. طبعا المفتاح العميل قال ان المفتاح ما فيهوش مشاكل. المفتاح لو ما بيفصلش، لو ما بيعملش عمليه فصل هيبقى تالف، المفتاح هيبقى بايظ نغيره. اما هو المفتاح سليم ما فيهوش اي مشاكل خالص، لان المفتاح بيقوم بدورين اتنين. الدور الاولاني فتح وقفل، انك بتفتح وتقفل. الدور التاني انه لازم يقفل اوتوماتيك، او اوتوماتيك منه فيه لازم يفصل نظرا لوجود الترموستات. الترموستات الميه بتخش من هنا كده الميه، شايف زي ما احنا شايفين اهو. مجرد ان احنا شغلناه 5 ثواني مفيش، لانه هيتر 1500 واط، حراره عاليه جدا. اول ما احنا طبعا في نقطة تنظيف الهيتر ده، بتجيب شوية ملح ليمون مع شوية مية وتغليهم، هتلاقي الغلية دي نطفت معاك. يعني عشان طبعا في ناس كتير بتكسل في الحاجات ديت، لأن طبعا الحاجات ديت المية ديت بتسبب مشاكل وتجيب أمراض فشل كلوي، أعاذنا الله وإياكم من شر الأمراض. فلازم تحافظ على نفسك. الغلات ديت لازم تحط فيها ملح ليمون وشوية مية وتغلي كويس كل فترة، عشان تشيل الأملاح الداخلية ديت، عشان بتعمل مشاكل وأمراض فيها مشاكل. زي ما احنا قلنا المفتاح طبعا بيتعملوا عملية فصل باستخدام الترموستات. ان المياه الساخنة بيحصل عملية تمدد بالحرارة وتقلص بالبرودة، فيبدأ الترموستات تشتغل. وديت فكرة عمل السخان والمشاكل اللي احنا قابلتنا معانا. ويا رب يكون قدرنا نقدم لكم معلومة مفيدة وجديدة، ورب يكون الفيديو عجبكم وحاز اعجابكم. ولو عجبك الفيديو دوس لايك واعمل سبسكرايب واعمل اشتراك في القناة وفعل زر الجرس لتصلك كل ما هو جديد. مع تحية أيمن العجمي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.